إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر فترى الودق يخرج
ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه. أنت يا شيخ ما شاء الله. والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من وينزل من السماء من جبال فيها من برد. وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء ويكاد سنا ضوئه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار. يقلب الله الليل والنهار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة. يا شيخ ما شاء الله. الله أكبر. يقلب الله الليل والنهار
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى
خلقا أم السماء أم السماء أم السماء أم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. أنت الله أكبر. رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرسلها متاعا لكم فإذا يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي
أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكرها إلى ربك إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العليم